السلام عليكم اسويسمات مني ان شاء الله غير يقاقك نيت مليح حيت ما سويسمات مني حقك نيوم مليح ان شاء الله نهاركم نشاركي خيجن باجيت تصبح تي ساندويتش باجيت مسلوق نخس باجيت سونغ كوامان تصبحت في صوصه مشنو البونج قاعشه كينت بارطاجين سواور نسني غاسيتي بارطاجي سواور نخدم مزيغ نسويسما هو يتفهم من شان تصني مش سقاني اي وورنا نغنيت الحمد لله هذا كنت ديك نهارا تزيد تصبح انت سويت ما في صوص شنا سورتو ساندويتش ديس ثمانت شراضه نختون يا زيد من تخسنت طاوينو تعجب سنت غاس ديسنت تما غاس ديسنت ساندويتش هذا خرتك خاص ديسنت باش سقان طون نيخ فاماج ينات توارد مش جوسا ما شاء الله تبارك الله يوزد ما شنو البونجي في صوص في صوص حيت تزدي شنو غازيكم تشارك الطريقه يا مش صغير نهارا اغرومي وكمان جد السنخم زوارو اغرومي تنن نكون خدامني كفاران وانا عرق من اغرومي وكمان سيمتي تزدي صباح حتى سويت ما يتما والله تزدي صباح غاريت من 150 غرام فارينه 500 غرام واش في حمى غاري 50 غرام من الزبده تغنجشت السكر تغنجشت الخماره المغروم تغنجشت مش سقال فينيغر ودايم شو سقاني فينيغر عاود رخدش تنجش خدش مرار تنجش السكر شويه نجمرح 30 50 غرام الزبده نشقي 50 غرام 850 غرام فارينه 850 grammes de farine, 500 ml de lait tiède, 50 grammes ou 30 grammes de beurre, moi j'ai mis 50, une cuillère à soupe de la levure de boulanger, une cuillère à soupe de sucre, une cuillère à soupe de sel et une cuillère à soupe de vinaigre blanc. On va le mélanger bien avec 2 verres à peu près de farine en début. On mélange 2 verres de farine, après on va laisser reposer. Après, on finit la deuxième étape. نحرش سويت ماذا سقخنا كيسان فارينة أتحرش خميني قوش فاي إذا السنين أتجخ هذه ياتح حتى والسنين توراوين عادي إذا صانيخ فارينة يسغق الزبدة يسغق هذا من يقيمن أتسخس باللحم مليح أتجخ هذه سمم on va laisser reposer 10 تا 15 مينوت ماكسيموم parce que من بعد تجيبون هذه سمم après on va pas laisser reposer on va le préparer directement ça y est j'ai laissé 15 minutes il est bien reposé je finis j'ai mis sel vinaigre avec الملح avec رخدج ماشي ضروري كنت رخدج ولا كتني رخدج جيتي شاش دور ذا سبحاني تقسم شنو البوجي استفساسي غرو صافي روخا هذا يشتي 850 غرام من فارينه اذا يغشتي ونوع تجيبوا الميزان هذيك 8 كيسان يكسين 100 غرام كيسان موتاي عادي يكسين 800 يكسين 100 غرام استقم 8 زوزين باش هذاكم دياوي 850 غرام صافي قيقيم هذه 150 غرام 150 غرام كاين ريست فارين يقيم من فارينه روخا السيخ تقخ موز مارشان شخصيه كري ماشينا حيت هذا باش هذا السيد في الزبدايين والزمخ كري ماشينا هذا يدك شويه كانت مرات زمان تاس واش نتو ماشينا سويسما وكنت على حساب خليت كنت غروم وصافي يخصها جوست دياس ويرسقشا ويقسي حشا توارنت دياس يعضب ياخو نتا ويرسق توارنت صافي لقاش نتقينا 150 غرام farine. Il me reste 150 grammes de farine qui me reste en plus. Ça fait. Maintenant, je le coupe sur 8 morceaux. أتقسخ 8 معصم. باسكو دينا الطاس نسيت ما قنطيي خصك تدير انغريديوس شون سوا تعرفت سوا فرانسيس تعرفت وزمخت السيورو حيت هادشي يورينو وتغري خشا فاميلينو مارا سورت مازيغت صور خت مازيغت شني تتزدخ في تقصح باش السور تعرفت الزمخ والسور شنو فرانسيس باش اش دي تسبليكي شويه وصافي
صافي تجمعها قصقت 8. Je l'ai coupé 8 morceaux. À chaque morceau, il y a presque 200 grammes dedans. 180, 175 par morceau à peu près. غير نعرين 200 غرام يجينا سويس ما قسمت نتاع على حساب شنو صافي. Chacun il fait à sa façon. Il y en a qui préfèrent des grosses pailles, il y en a qui préfèrent des petites, il y en a qui préfèrent juste des petites boulettes, mais bon, moi je fais comme ça. Maintenant, je laisse reposer juste que je prépare l'eau. Je mets l'eau à cuire bien. القيخة هون حتى هون مليح. أغاز نعقبو تجي غبا دي سمم. Je laisse pas reposer maintenant. Je prépare l'eau à côté et je reviens après. Voilà, même pas 5 minutes, même pas. 2-3 minutes. Que je laisse reposer. Maintenant, je l'étale à ce genre. Comme ça, je lui fais la forme de baguette. La forme baguette, باش تسكر sandwich. C'est des petites baguettes. les baguettes مزيانين. تفسخامين باش مي تعزم هذا اخر تفيت لها توارا انت باش نوغرو بولونجي عاس لي فورم هذا اخر يشنا نشقتنا مو ينض هذا اخر تزدي صباح اميني تزدي هون. Ça y est, voilà, j'ai formé des petites baguettes. Ils sont trop mignonnes. تحلوشين. تجيب هي تقخ لي باغيت ندي ثدات سخنتي دولك تاني صغار مرة وي تجيب شا تسخر وخغرو من نو بولونجي تجيب تقردي ثدات من متر غاسر وقت تقدي ثدات حسن ولا شتي وي بوقت الطاس وتجيبوا يا الطاس غير كيلو فارينه وها شديتي ما شاء الله بعرو شي قوي 150 غرام 850 غرام فارينه كاي 8 باغيتين تي مزيانين تي مجهديين اني ديجا دي الساندويتش يجي بنادم موستك الساندويتش سنتي تشنيت نهارا غنلقى اغروم مسلوق اغروم يمون كوامان لا ناش نهار متسيخ مزوارو تغرومي مو كوامان تو سيد بيزار ماشا مي غير قاغاس لا ورطناني مي غاكات غيا غروم مو كوامان تمزوار هذه وعادي غاك كفارن صافي سويت ماروخه مامي تاني غاري اقات سو امان نيداس كي خوان مامي تخصصت قلت مامي على حساب غرومي غاشنت ما غاشنت مامي تطم مزيانت قلت غروم ذا مزيان ما غاشنت مامي تطم قرات قلت غروم على حساب شغالي مامي تمغا مولاك تاني قلت باقي انت مزيانين تعجبي باقي مزيان جوست على حسابي ازين باقات نورمال ازين نسشوني ديك على حساب الساندويتش سون خامان قلت داس انت ذا جست نجمرح j'ai mis une cuillère de sel. Maintenant je pose le pain, les petites baguettes dedans. Je fais plonger juste 30 à 40 secondes, pas plus. انتج 30 حتى 40 secondes حتى دفنت. Dès que je trouve les baguettes c'est gonflé et je le sors et je le pose sur le papier cuisson et j'ai préparé l'eau fort à 180 degrés et je le pose dedans 15 à 20 minutes. أتسخ خرشيغ تقخ رشيغ ينتقنس ساعة صغرو من بابي كويسون أخذت تقخ فراني حماء 180 دوغري إي هذا ستقخ 15 20 حتى 25 مينوت تدي باخي فران شاكا فران مش غاس لا بويسونس مش غاس لا بويسونس فران نشكم غاري فراني جهرس نقص غاسة تجخ 170 تساوي 170 حيت عارف راني جهر هي تجخ 15 مينوت حتى 25 حتى 20 مينوت حتى فيهم وصافي سو دي باغي فران نجنو فراني تكتا زين ساعات صافي قيم خمينه سويت ما تكغاس تامين وكمان يحمان وان ماشي يحمان ماني وان
لا مامتو لو غازي يقث امني ياغا امان ستة ننني ساس خدي سهرومين جنت ماكسيموم 40 مينوت 40 مينوت 40 سكوند حسبت حتى يا 40 واحد اثنين ثلاثة توالت مرو عشان تبولا مينوت اني كتسونان اي جنت 40 سيكونين سيكوند يزي السني سحمان تفعلان ايوا واش اساس نتعيس غادي سيدي صباح والله حماية غاشي تعجب صوات تصحاب صافي قد كسخ خصاش نترين تغنجايين اتساسخ ديريكتومون خرجي غض نيغ خصنا نيغ صافي روخا انتي تكسخ شويت توانت نمشي وفنت قوفنت تسمى كاميرا وطياشان نيشان مي وفنت سمنت يكمل يسمم قماني وان جيت قاما شنو البونش كومي تسميم قماني وان تسميم دغيان تسميم دغابي توانت تسميمات قماني وان تريفسو سما شنو البونش توانت ممشيتك السنين صدفت تبسينو فاران روخا انت فريخ خاص نتقخ في لا فورم باغيت تواليت ما راغاش نطريو الزرموها عريتي ناثين جا كوموندي اختي نغروم صافي تاسكا ما قطاري شارط خزاسا غروم قدشيه وغروم نخشم قدشيه قطعاش طب موز جديد يجنتي وغروم وها ما توالنت قدشيه نحسنتي قديمين نيتي باطحيني خمس عرفتني جا غاري جختي لا وغروم وشنت جديد قنتي كوزينه سبيسيال وغروم غير استحزي زينيني وغروم ازي خشت متجاتش ماشي ضروري استقنت متجاتش من خصوص استقنتشا قنت ديريكتومون كفاران وصافي ازو خدي خاسي بالجنجلان توانت باش مي غادا تصايق الساندويتش ادياس سبحان خاص جنجلان كوجنا حيت مرق خاص جنجلان مين وخاص تطفشات توانت ادي وضا حيت غروم صافي وكمان ينشف صافي يوزا ولي خاص تغي من شان مرا خاص جنجلان ني خاصك مش سقانا حبة البركة السانوج ني مرقي خاص السانوج ني مرقي خاص حاجه ودي خاص تبديشا الوغ هنا خاص متجاتش باش هذا يقعو الكولور شنا خاصك خجنجلان هذه خاص يرسق ما خصوص تقنتا واستقنتشا ولا كتينوش خاص انت وخاص يرسق والو ما راه واستقنتا متجاتش واش خاص انت يرسق والو صافي قرت سويت ما كفاران راجل اختار مين خزانت خاش انتحاق يقيفض ما شاء الله جي اختي سموس شويه باش تسمات حذير يفضل ما شنو البونج غاس تيبوث ديناتا ما شنو باغيت نوتاليان ما جات زرنت بتاعو بولونجي نقراص باغيت ايطاليان جات صاغيت زيسر قهواني خي كواتيني خت الصباح باغيت نوتاليان مني عريني توساموني وفي خداي ستيب ثمني اقاش تسويت ما ايت ما اي اغرو مني يموت مني ان شاء الله ذاكم يعجب نهار كيراكم دا اغرو مسلوق واغرو مي وكمان ما يعجبكم هذا تتمشى جمعي جام قمي جامي باش سقاني فيديو سوداي باش تسنغش حوم يعجب جمعي كومونتير عافاكم خزام شويه فيديوهات حتى 5 مينوت باش وذا يتبلع يوتيوب باش سقان القناه حيت خصص مره بنادم خزا دروس هذه خزا غير 5 مينوت عافاكم قوم نهار بارطاجي كذو مغروم مسلوق سمازيخت تمنى ان شاء الله داكم يعجبها ما سويت ما جمعي كومونتير بارطاجي مغوسات تيريفي عافاكم لاشان يريفيين النخرة شان نوم تمازيغت تمني ان شاء الله داكم يعجب تمني خاكم تسخ سخ فيديوهات نخاكم تسنفسو سخ تمني ان شاء الله داكم عجبن ومني خا هورت ناني ايت ما سويت ما ان شاء الله فيديو ناني جديد ذو مني بسلامه هورتناني ان شاء الله عافاكم مره مرحبا بكم غوسات التريفيه ايت ما سويت ما مرحبا بكم كل شيء لكم سلامه.